السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم حبايبي الغاليين في فيديو جديد على قناتنا النهاردة، وجايه لكم فيديو كده سريع وجميل. هنعمل فيه ايه؟ قلت اصور لكم انا بعمل تفريزات التوم بتاعه السنة، يعني بعمل تفريز للتوم اللي يكفي معايا السنة كلها، فقلت ان انا اعمله معاكم. انا كنت عملته قبل كده، بس قلت بما اني بقى ده الموسم بتاعه ممكن ناس كتير تحب تعمله، فقلت انزله معاكم. واليوم ده كان يوم عالمي طبعا، لاني مش يعني ما كنتش بفرز انا بس، لا ده تجهيزات ليا والماما والاختي، فاحنا كنا بنعمل مع بعض يعني. فبادئين بقى الفيديو. اول حاجة حابة اقول لكم كل سنة وانتم طيبين بمناسبة رمضان، ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى المسلمين اجمعين يا رب. ويا رب يا رب يا رب يعجبكم الفيديو النهاردة. اول حاجة بعملها انا طبعا بجيب التوم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بتبقى لسه فيه بتاع اللي هي العروق الخضرة دي. فاول حاجة بعملها، انا بعمل الحركة دي بصراحة بستخدم المقص فيها، بس انا في الوقت ده ما كنتش لاقية مقص فاستسهلت يعني، وقلت بالسكينة كده. اول حاجة هعملها يعني افضل اقص الروس، اخد الراس بتاعت التوم، بس الجزء الاخضر ده انا مش عايزاه. في ناس بتدخله في التفريز وبتفرزه وبتقولك الجزء الاخضر ده ينفع تتبيلات سمك او كده، بس انا بصراحة جربته مرة قبل كده وحسيت ان هو ملهوش استخدام كتير عندي، ما حبيتوش قوي. فحسيت ان هو كل ده فحسيت ان هو ملهوش استخدام عندي، ومجرد اخد مكان معايا في الفريزر، فقلت لا انا مش من بعدها بصراحة ما فرزتوش تاني. فباخد اللي هي الروس البيضة دي بس، على اساس التوم الابيض بس، مش هاخد الاجزاء الخضراء بتاعته. واول حاجة بعملها بعد ما قصيت الروس دي كلها، بشيل الجزء اللي فوق ده وبقشرها معايا، بقشر كله مرة واحدة، على اساس ان ايه، طبعا لما اجي اقطع بالسكين بعد كده السكين تبقى نظيفة، لان طبعا التوم ده مش هيتغسل، مش هينفع يتغسل. فطبعا انا بقشر الورق الخارجي ده كله اللي هو بيبقى فيه التراب والكلام ده، بخلص تقشيره كله. وبعدين حتى اللي ابدا بقى ان انا ايه افصصه واطلع الجزء اللي هو العمود الناشف اللي بيبقى جوه راس التوم ده، هوريه لكم برضو هنا في الفيديو عشان تبقوا عارفينه. ده ما ينفعش يتساب، بيأثر على الكبة او المكنة، بيأثر على اي حاجة انتي بتستخدميها للفرم يعني، لان بيبقى ناشف جدا. فانا هنا حبيت اوريكم وانا بقشر، وزي ما بقول لكم كده انا بقشر الكميه كلها مره واحده، وبعدين برضو لما افتحها واطلع منها العمود الناشف ده برضو مره واحده، بكون السكينه طبعا ظبطتها غسلتها ونشفتها، ما فيهاش ميه وما فيهاش تراب. تمام. هخلص طبعا هخلص الكميه دي كلها. الناس اللي بتخاف، صح، الناس اللي بتخاف من تفريز التوم وبتقول لونه بيغير او الكلام ده، لا ابدا يا جماعه، ولا لونه بيغير ولا بيحصل له اي حاجه. انا بحطه في الفريزر عندي نظام اكياس اكياس، وبطلع الكيس على قد الاستخدام بتاعي، بس الكيس بطلعه وبحطه في برطمانه وبحطه مثلا في الحافظة اللي من تحت، وبستخدم منه لما يخلص اطلع كيس تاني، وبيفضل لونه زي ما هو. بصوا المنظر هنا بعد ما خلصت تقشير كله. الكمية بالنسبة لي اللي انا كنت عاملاها، انا كنت عاملة حوالي 10 كيلو، لاني طبعا انا يعني بخزن للسنة بتاعتي، استخدام السنة، لان انا عندي حساسية وما بقدرش اقشر الثوم الناشف. يعني يمكن تاخدوا بالكم ان انا هنا كمان كنت لابسه جلافزات وكده، فاللي هو ما عنديش حل تاني، لازم اعملها. وبصراحه اتعودت كمان، بحس انها مسعفه ومنجزه، وفي اي وقت بتبقى ايه موجوده معاكي. بصوا هنا ادي العمود الناشف اللي انا بقول لكم عليه، بتبقى حاجه كده طويله كده، بتبقى جوه راس التوم دي، لازم نطلعها. فانا حاولت ان انا اوريها لكم هنا، هتطلع من الكميه دي كل واحده هيطلع منها، بتبقى ضروري ضروري لازم تطلعوها يعني، ما تطنشوش. وطريقة الفرم بقى انتي حسب راحتك يعني. انا في الفيديو هنا استخدمت المكنة بتاعت فرم اللحمة، استخدمت مكنة فرم اللحمة هنا، وممكن انتي تستخدمي الكبة طبعا، مفيش اي مشكلة.
بس نصيحة يعني عن تجربة بقى، انا كل سنة كنت متعودة بفرمه في الكبة، جينا المرة دي قلنا لا نغير نفرمه في المكنة بتاعت فرم اللحمة. هي حلوة وكل حاجة، بس مشكلتها انها ساعات يعني القشر الخفيف اللي من جوه التوم اللي هو الرقيق جدا اللي هو المفروض بيتفرم عادي لما بنفرم في الكبة، ده بقي يقف شوية ويخلي المكنة ايه تقف معانا اكتر من مرة. فتمام. فعموما يعني بس فانا رأيي يعني عن تجربة حسيت ان هو لا، اللي هينجز معانا اكتر لو فرمنا في الكبة مش في المكنة. المكنة حلوة جدا كاستخدام في كل حاجة، الا في موضوع التوم حسيت ان هي هتعطلنا وكل شوية هتقف. يعني فرمنا بيها بس اخر كمية انا عملتهم بالكبة. فللأمانة قلت ان انا اقول لكم يعني كتجربة ان انا جربت الاتنين، لا انا بالنسبة لي اعملي بالكبة اسرع لك، مش هتاخد معاكي وقت وهتبقى حلو جدا. بعد ما بنخلص بنعمل بايه؟ بحط له ملح. في ناس بتحط زيت، انا ما بحطش زيت بصراحة. بقول في ناس بتحط زيت، انا مش بحط زيت، انا بحط ملح بس. يعني بحط بعد ما افرمه كده بحط له ملح وبقلبه كويس، وبعدين بعبيه في اكياس تلاجة. وبحاول ان انا الكيس اخليه ابططه كده عشان ما ياخدش معايا مساحة، يعني بفرده في الكيس عشان ما ياخدش معايا مساحة. بالنسبة للناس اللي بتبقى شايلة هم اجيب مكان منين او كده، او ما عندهاش ديب فريزر، انا عن نفسي انا ما عنديش ديب فريزر في البيت، انا بحط في الفريزر بتاع التلاجة. بحط في الفريزر بتاع التلاجة. والناس اللي بتقلق من الريحة برضو ما بيبقاش فيه ريحة، انا بحط الاكياس دي زي ما هتشوفوها في الشكل النهائي في الاخر، وبحطها جوه 3 اكياس تكون شديدة شوية، يعني الكياس اللي هي بتبقى سمكها عالي شوية، 3 اكياس جوه بعض، برص جواها اكياس التوم دي، وبروح ايه مقفله الكياس من فوق، مش مقفلاها بسكوتش ولا حاجه، لا بقفلها كده بس، وبحطها في الرف. يعني الفريزر عندنا رف فوق وتحت، اللي تحت انا مخصصاه للفراخ واللحوم والحاجات دي، فانا بحط معاها التوم. والرف اللي فوق انا بخليه للفواكه والخضار مثلا. فعموما انا كل سنه بعمل تفريز التوم، والحمد لله حتى الفواكه اللي انا بفرزها ما بتتاثرش، ولا اني في ريحه توم بتطلع عليها ولا الكلام ده، ما فيش خالص. يعني ده كلام عن تجربه للناس اللي بتخاف من النقطه دي. وبصراحه بيبقى مسعف معاكي ومنجز ان انت في اي وقت تطلعي وتستخدمي على طول بقى، ولا تدق ولا كده. جربوها ومش هتندموا. يا ريت اللي وصل معانا للفيديو ما ينساش